شوف الفايز الثالث من اهل البصره، موطة ابو جنه. هذا ثالث فايز موطة ابو جنه. ايش منتظرين؟ روحوا اشتروا موطه صارت بربع دينار. شوفوا الفايز الثالث. البارحة كروري وزع لنا الايس كريم، كل احنا قاعدين نباوع يعني، وانا طلع لي هذا. صراحة انا ما عندي علم نهائيا بالموضوع وما ادري اصلا اكو بيه جائزة، يعني ما اعرف انه اكو بالايس كريم جائزة، اقسم بالله ما عندي علم. ابني قال لي، شنو قلت لي؟ راح تروحين بهاي سيارة. فاحنا ضحكني واصلا ردت يعني اذبه، فاللي ما توقعت انه صح. شباب، روحوا اشتروا، ايش منتظرين؟ موطة ابو جنة صارت بربع، وربحوا مثل هذا الفائز الثالث. ابو جنة طلع 10 سيارات وهسه طلعن 3 وظلن بس 7. يلا اهل البصرة، ايش منتظرين؟ همتكم على موطة ابو جنه، صارت بربع دينار. الكل يروح يشتري 5 كوارتين، 3 كوارتين، بلكت الله تطلع لك سيارة يا حظي. يلا روح اشتري، انت لا تبالي، كافي ايش قد تباوع، روح اشتري.